السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صناعة المعلومات، حيث تعلم بشكل أسرع وسلس. اليوم الدرس الثاني نتحدث عن العمليات الحسابية في برنامج فيجوال ستوديو. كيف نبرمج العمليات الحسابية، الإشي العملي فيه. فقبل ما نبدأ لا تعطونا لايك، سبسكرايب وتفعيل زر الجرس. فخلينا نبدأ مشروعنا. ضفنا أشياء بالليبل، كتبنا عن الرواتب والمصاريف، وبده يعطينا إجمالي المصروفات كاملة ويعطيني تقييمها. بحسب بيعطيني تقييم والإجمالي كامل. وبعدين عملنا آلة حاسبة فيها كافة الحسابات كلها، أو زر العودة اللي حكينا فيه سابقا وصلحنا خطأ فيه. خلينا نجرب كيف بده يحسب. نعملها. طبعا رواتب موظفين نعتبره محل صغير، فنحطه 30. طبعا المصروفات مثلا تقريبا 100. سعر المحل دايما بكون 50 أو 80، فخليه 50. الربح الكامل المحل مثلا حط 1000 دينار. 1000. طبعا هون ما نقدرش نتحكم ولا بالتقييم. قناة الحساب 180 ممتاز. خلينا نغير تقييم نتلعب فيه. ترى هون خليها 10، هون بدل 1000 تصير 44 بس. فيبدو وجود مشكلة، فبنعتذر عنه. لازم نرجع له بعدين. فخلينا بالآلة الحاسبة مثلا اسم إن شاء الله ما تبوظ، مثلا 50 زائد 5 ويساوي 55. فبيعطينا تيجي من الآلة الحاسبة. لما أكبس هاي بتصير الصفر زي ما هي، مثلا 10 ناقص 5 ويساوي 5. صحيح. مثلا بالضرب 1 ضرب 3 يساوي 3. زي بالظبط. ليش طعنا قيمة عالية. نشوف اكتشف. عندنا كمان 8 تقسيم 4 يساوي 4 نفسها. فطبعا لما نكبس عودة فبنقدر إن نعود وما طلعش من البرنامج. فدخول ندخل بشكل عادي. لا هذول كيف خلنا تعطي 1. نشوف الكود. حكينا تكس بوكس دوت 7 لا يساوي 0. يعني هاي تكس بوكس 7 دوت تكس إذا كانت لا تساوي 0 فيش هون 0، فتعطينا تضيف لنا تكس بوكس
7 ضلع ضيف 1 إذا ما كانت في 0. فإلس إذا كان ما في، إذا كان الصفر موجود فتطبع لنا 1 بالتكست بوكس 7. وهيك بنضلنا نساوي من عند الرقم 9. أما 0 فأعطانا إذا كانت لا تساوي 0 فأعطي 0. طب إذا ليش ما قلنا إلس هون؟ لأنه بدناش نساوي شي حتى لو كان 0 موجود. هذا عملنا بالكود الأول. في الكود هذا تبع الحدث حكينا التكست بوكس إنها تساوي 0. كل ما ضغطنا عليه بدأ يعطينا 0. ثم ندخل للعمليات الحسابية اللي هو عنوان درسنا. ترى بالجمع عملنا متغير اسمه first number و selected و operations و second number. فعرفناهم first number و second number بدبل، والoperation اللي هو العمليات عرفناه انه انتجار، وسلكتد عنا قيمة منطقية تكون false. فنكتب العدد الأول اللي هو first number تساوي text box اللي هي الرقم الأولي يساوي هاي دوت تكست يساوي 0 حالة. فأعطي selected true وحط operation يساوي 1. يعني العملية الأولى راح تكون للجمع. نعمل نفس الشيء في الطرح فنحطه 2. كان نفس الشيء وبالضرب بالقسمة. فهي أعطانا 0 لما تضغط عليها تعطي النتيجة 0 زي ما احنا شفناها في بداية العملية. كيف بدنا نسويها؟ حكينا selected true يعني فعل المعاملات المنطقية، العمليات المنطقية. فنقول له second number الرقم الثاني يساوي text box 7. كان F إذا كانت العمليات كبسنا عليها برقم 1 فأعطيني text box text first number زائد second number. يعني عملنا عملية جمع في حال إن ضغطنا على البوتون. بعدين حكينا else if إذا غير هيك فأعطينا العملية الثانية اللي هي الطرح. فطرحنا زي ما شايفين بالعملية الثالثة اللي هي اضرب. في حالة القسمة لو في عدد ما يقبل القسمة على 0 فيعطينا مشكلة. غير هيك يعمل قسمة عادية. وهيك خلصنا الدرس بشكل كامل مع انه شوي فيه ناقص
بعض إن شاء الله بحاول أحلها. إن شاء الله الدرس استكمالي راح يكون حل المشكلة، وندخل في درس آخر اللي هو إدخال بيانات من خارج فيجوال ستوديو، يعني مثل الصوت وكيف أضيف الموسيقى. بعض راح يكون درسنا الجاي. فهيك بقول كالعادة دمتم برعاية الله وحفظه، وإلى لقاء آخر.